من العقوبات في هذه الدنيا وفوز بالنعيم بعد الممات. ولا يكون الاعتصام من الغفلة والنجاة منها إلا بالابتعاد منها إلا بالابتعاد عن أسبابها وعدم الركون إلى الدنيا التي تغر المرء عن آخرته. ومما يعين المسلم على تجنب الغفلة المحافظة على الصلوات جماعة بخشوع وحضور قلب، فالصلاة تتضمن حياة القلوب لما فيها من المعاني العظيمة. قال الله عز وجل: وأقم الصلاة لذكري. وينجي من الغفلة كذلك ذكر الله تبارك وتعالى على كل حال، فالذكر يحيي القلوب ويطرد الشيطان ويزكي الروح ويقوي البدن على الطاعات ويوقظ من نوم النسيان، ودوامه يحفظ العبد من المعاصي. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. ومما يحفظ العبد من الغفلة تلاوة القرآن